اليوم أصبحت الحدائق هي عبارة عن مقبرة تضم أشلاء الأطفال الشهداء. أتمنى شايفين الثلج غطى كل شيء، حتى الأشجار، حتى القبور. يعني بنفس الوقت منذ الصباح العوائل يعني حاولت تجي لهون تتفقد القبور وتسقيهم مي كعادته، ولكن شافوا الثلج هيك فما تساعدهم الوضع. في كل يوم شهيد النظام نحن بنشوف ما اكتفى فقط انه في هطول الثلج والبرد على المنطقة، في قناصات ورشاشات اطلقت الرصاص بشكل عشوائي لترهيب العوائل، عدم استطاعتهم يجيئون على المقابر. فنحن بنشوف انه الثلج والبرد بوقت الحرب حيكون أداة لقتل الأطفال. طبعا هي قسم حديقة كونوها الأهالي موجودين داخل مناطق محاصرة، زرعوا بداخلها بعض الحشائش. مثل ما شايفين عندنا قسم سرق وقسم جرجير. فمثل ما شايفين مثل ما بقولوا ماتت الزرايع نسبة لهطول الثلوج. فمثل ما شايفين ما عاد يحسنوا العوائل استخدام هالحشائش اللي زارعينها وهالنباتات بعدم وجود الإمكانية كتغطئة أو كحماية للحشائش من هالعاصفة اللي عم تصيب المنطقة بحمص. طبعا اتمنى شايفين هاي قسم عنا من الحدائق اللي حولوها المدنيين لما الزارع. عندنا قسم هون مزروع السلع وقسم منفوخ، فنتيجة هطول الثلج أدى إلى مثل ما بقولوا موت قسم كبير من المزروعات. ما عاد يحسنوا العوائل يستخدموه كأكل، عندهم قسم البصل. طبعا احنا اليوم بجولة على العوائل المهجرة من مناطقهم. طبعا النظام هجر اهالي 17 حي محافظة حمص، من ضمنهم حي باب اسبان، مريجل، كرم الزيتون، العدوية. فالعوائل عم تنتشر داخل مدارس وملاجئ. فهي عندنا عينة احدى العوائل موجودة بمحافظة حمص ما زالوا موجودين، يعني رغم النظام اتبع جميع اساليب القتل ما زالوا متواجدين، عم يقاوموا النظام، عم يقاوموا الدول باجمعها. هلا عندنا بنشوف احنا فصل الشتاء ما في امكانيه للدفء داخل المدارس والملاجئ الموجودين هن بداخلها، ما في الا الحطب عباره عن خشب بحطوها بقلب الصوبيا حتكون دفء للاطفال. طبعا لما تهجروا العوائل تمت ممتلكاتهم داخل منازلهم. هلا لما تهجرتوا شلون تهجرتوا؟ شو الطريقه اللي اتبع معكم نظام المناطق؟ صار عندنا اقتحام، صار اول ضرب رصاص ما طلعنا من بيوتنا، صار ضرب الهواء كنا هربنا. وبيوتنا قديمه، شفت بحمص القديمه. هلا انتم متواجدين هون، شو اكلكم اليومي؟ هرب بيكون يعني بطاطا مسلوقه، بيض، الواحد شو بده يكون، برغل، رز، هذا كنا شو بده يكون يعني. هذا كنا الحمد لله رب العالمين. طب انتم بفصل الشتاء شو بحاجه، انت اكثر شيء بحاجه له مشان الاطفال؟ شو على واجبنا مازوت اكثر شيء قبل الاكل والشرب. على واجبنا مازوت للاطفال. طب هلا صوبيات الامراض مثل خلف العالم. لما عم يصاب الطفل بامراض او انتم ككبار السن عندكم امراض مزمنه، يعني تحصلوا على الادويه؟ والله صعوبة يا أمي. هلا هالكام نهار صاروا يجيبوا دكاترة لهالأطفال، صاروا يعني أهون من أول شوي. شو بدنا نساوي؟ أكثر من هيك ما في والله. والله أنا دوايا بصعوبة حتى الله وكيل ما بخلي أمي ما بدور حتى أجيب دوايا، سكر وضغط أنا دوايا. والله إلى سنة يعني سنة ونص، سنة 8 أشهر هم بالمدرسة يمكن ما أعطوني إياه 4 مرات. هذا وضع اغلب العوائل محافظة حمص. طبعا فصل الشتاء حيكون اداة لقتل المدنيين، خصيصا فصل الشتاء بوقت الحرب.
هاي عينة من أبناء محافظة حمص، إحدى العوائل موجودة داخل مدارس الملاجئ. يعني أنا برأتي ما ولد ماتين 7 أطفال أنا برأتي. هذول اللي تيتموا هلا. هذا تيتم ما له 4 5 أيام. نعم. إيه. كيف استشهد؟ استشهد كانوا رايحين على الساحة، شو بعرف شنو والله. قناصات؟ أصيبوا. الله يتقبل. ولدين دشرهم برأتي أنا، أهله ما لهم هون، واحدة من 2 وشوي هذا. وهدول كمان أقول ما معي 4 أولاد. 6 7 لا لنا تقاعد، لا لنا معاش، لا لنا شيء، لا لنا شيء. والشكوى لله، لمن بدك تشتكي؟ لا والله ما في حد. لا تقاعد شيء يسند، لا في معاش، لا في حد، ما في شيء. ما في شيء. أنا خلصت الدرس خلصت الله وكيل كيف حفظت جبت لي اياه يشهد الله من بصعوبة 900 ترى جبت لي اياه. ليكن 2 أطفال نايمين، ليكن ها. هي طفلة عندنا نايمين. أستاذ أنا عملت الدرس. طبعا وضع إنساني سيء للغاية، يعني العوائل موجودين داخل المدينة هم بحاجة لكل شيء، إن كان طعام، إن كان شراب، إن كان دعم مالي، إن كان أدوية. يعني شوف هلا الطفلين متواجدين ما في دفء لهم سوى هالحطب. أنا بفرح فيه ساعة بنام والله، بس مشان ما ليكن ها. هاي الطفلين دفئهم بس غطائهم عبارة عن غطاء بطانية هيك يعتبر الدفوا، هي نايمين هلا. طب يعني الطفل بده يصحى، بده حليب، بده غذاء، بده فيتامينات، ما في شيء، ما في من هالمواضيع كلها صارت مفقودة بمحافظة حمص. طبعا نسبة الحروب والحواجز والحصار، طبعا حصار مطبق عدة مناطق بحمص. عندنا الأحياء 16 حي محاصر أخذ 500 سنة، وعندنا حي الوعر اللي بداخله 500,000 نسمة. ما بنعرف شو بنصير هؤلاء العوائل اللي داخل حي الوعر، إما بيقتلوا بالجوع، إما بالبرد، وإما بالقصف. حتى النظام ما ترك منطقة إلا وعم يتم باستهدافها في المدينة وفي الريف. جميع المناطق معزولة عن بعضها، والحواجز المسؤول عن انتقال العوائل.